السلام عليكم. في هذا ليكزومبل غنحاولو نتعرفو على واحد هي ويندو، واحد الفونيتر اللي سميتها جي دايلوغ. هي سميتها جي دايلوغ. هما دي ديالوغ، مي يعني نقدو نقولو هي فونيتر. هي هادي فونيتر، وكيما تا جي فريم فونيتر. ملي كنقول جي فريم هي هادي اللي داغيغ، هادي فونيتر. دونك هادي انتيريور فونيتر، وهادي اللي جي فريم فونيتر. دونك هنا شنو الفرق ما بين هادي الفونيتر جي فريم وشنو الفرق ما بينها وما بين جي دايلوغ؟ نقدو نقولو انه الا شفنا ليكزومبل باغ اكزومبل تاع ديال اكليبس، هادي هنا هادي راها جي فريم، هادي جي فريم. اجي نشوفو علاش هاد جي فريم. يعني ماشي لي هي شي كونترول واحد اخر، مكايناش لا ليزون بيناتهم وبين شي حاجه اخرى. يعني قد عندي الحق نفيرميها، عندي الحق اي اوبيراسيون بغيت نديرها نبوجيها شنو ما بغيت نديبلاسيها، ما كاين حتى شي مشكل. اجي نشوفو شي حاله ديال جي دايلوغ. نشوفو حاله ديال جي دايلوغ باغ اكزومبل اباوت اكليبس. هادي جي دايلوغ واخا حتى هي كنبوجيها نفس الحاجه، مي ما عنديش. شوفوا مني فتحت هادي ما بقاش عندي لا مان انني نمشي لجي. دابا شكون هي اللي لونسات جي دايلوغ؟ هادي هي جي فريم هادي. يعني هو الاغلبيه داكشي ملي كنلقى الموني هادوك لي زوبسيون، الا كانت شي اوبسيون خاصها تافيشي لي شي فونيتر، الا كانت شي اوبسيون خاصها تافيشي لي شي فونيتر، هاد الفونيتر هادي ما تكونش جي فريم، حيت الجي فريم كتخدم انديبوندامون جي فريم واحده اخرى. دونك هادي كتصور كانت هاد هنا ملي كليكيت على هيلب، ملي كليكيت على اباوت اكليبس باغ اكزومبل هكا وخرجات لي هنا فونيتر، كان بامكانك كانت هادي جي فريم، راه بامكاني نفيرمي جي فريم الاولى، يمكن لي نفيرمي هادي، يمكن لي نفيرمي هادي الفوقانيه وعاد هادي تبقى خدامه عادي. دونك هنايا اون فوا بانت لي هادي مبقاش عندي لا مان، مبقاش عندي لا مان انني ياش اون فوا بانت هاد لا فونيتر هادي ما بقاش عندي لا مان، هاد لا فونيتر هادي ما بقاش عندي لا مان انني نخدم جي فريم ديالي. كديزاكتيفا جي فريم اوتوماتيكمون حتى تنسالي بجي ديالوغ، حتى تنسالي بجي ديالوغ، حتى تنفيرميها، عاد كترجع لا مان لا فونيتر الكبيره. عاد ديك الساعه ممكن انني نخدم على لا فونيتر الكبيره. مي كان هنا في هاد هيلب كليكيت على هادي كانت هادي جي فريم، راه هادي ممكن نفيرميها، نرجع لهادي ونفيرميها، غيكون عندي جوج ديال لي فريم، جوج بهم في نفس القيمه. علاش؟ لان ديما كتعتبر جي فريم هي لا فونيتر الكبيره برينسيبال، وهادوك لي فونيتر اللي كيبانو كيبانو على الانتيريور ديال الفونيتر الكبيره ديالنا اللي هي جي فريم كيكونوا جي دايلوغ، ما كيكونوش جي فريم. يعني هادي راها جي دايلوغ وهادي جي فريم. يعني نقدروا نستنتجوا من هنا اغلبيه ديال زابليكاسيون اللي كتكون عندهم لا فونيتر الكبيره ديالهم هذيك جي فريم. اما هادوك لي فونيتر اللي كيبانو سويت على شي كليك باغ اكزومبل كتبان لك شي فونيتر كبيره وحده اخرى، هذيك راه ماشي جي فريم، هذيك راها جي دايلوغ. دونك هنا غنحاولوا نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا واحد سيرتا مانيبيولاسيون في هاد ليكزارسيس ديالنا. يعني عندي جي فريم كبيره، عندي جي فريم كبيره، نقدروا نديروا في هاد جي فريم شي بوطون، اون فوا نكليكي على ديك البوطون تبان لي هاد جي دايلوغ، تبان لي هادي. دونك ملي تبان لي هاد جي دايلوغ غنكليكي عاد ملي تبان لي هاد جي دايلوغ ما يكونش عندي لا مان انني نفيرمي جي فريم، ميمكنليش نقيسها حتى نفيرمي جي دايلوغ. هي الخاصيه ديال هي الخاصيه ديال هاد جي دايلوغ. هما دي بحال اللي نقولوا دي فينيتر، ماشي بالقيمه ديال لي فينيتر برينسيبال، مي حتى هما دي ويندو ميمكنلكش انك تفتحهم وترجع للفينيتر برينسيبال ديالك تكمل، لا، لان هما اوتوماتيكمون ملي كيبانو كيديزاكتيفيو لا فينيتر برينسيبال. دونك ديك الساعه علاش حتى تتفيرميها عاد كيكون عندك لا مان باش ترجع لا فينيتر برينسيبال ديالك. وهما كيتستعملوا بزاف. نحاولوا ندوزو ليكزومبل ديالنا، غنديرو كونستركتور. دونك هنا عندي اول حاجه جي فريم اف ايكال نيو جي فريم، غنعطيها التيتر ديالها
هادي غنسميها هكا جي فريم باش نعرفو انها فينيتر. غنقولو اف بوان سيت فيزيبل ترو، غنديرو اف بوان سيت سايز نعطيوها شي طاي معينة، نديرو باغ اكزومبل 500. وغنحاولو نكرييو شي بوطون، غنديرو جي بوطون بي ايغال نيو جي بوطون، وهاد البوطون اون فوا نكليكي عليه غيافيشي لي الكونترول ديالنا اللي هو جي دايلوغ. هنا نديرو جي دايلوغ. دونك بهاد الطريقة هادي غنحاول هنا هاد البوطون نكريو شي بانو، نديرو جي بانيل بي ايغال نيو جي بانيل. دونك هذا البانو غيكون في الاولويات سنتر، غنحاول هاد البانو اجوتي فيه البوطون بي بوان اد بي بوان فيرغول، اي على فان نقولو اف بوان سيت كونتنت بين ونقولو بي. اكزيكوتيو هاد ليكزامبل هذا. دونك ديجا ندير ابل لهاد الكونستركتور في المين ديالنا، هنا نديرو نيو هكا كونترول في بوان فيرغول اكزيكوتيو. دونك بانت لي لا فينيتر، بانت لي الجي فريم ديالي وفوسطها البوطون. دونك غنحاول دابا نبروغراميو هاد البوطون باش اون فوا نكليك عليه تافيشي لي واحد البواط دو ديالوغ. هاد جي دايلوغ حتى هي راها فينيتر، حتى هي ندير فيها البانو، ندير فيها لي كومبوزون ديالي كيما بغيت. دونك نتعامل معاها اي كومبوزون تيخدم لي في جي فريم راه تيخدم لي في جي دايلوغ، يعني نتعاملوا معاها على انها فينيتر عاديه. غير هي اون فوا كتبان لا فينيتر مير ديالها كديزاكتيفا. هادي هي لا ديفيرونس ماجور ما بيناتهم. دونك بيان سور هي باغ ديفو ما تيكونش عندها ريدوير و اغروندير و فيرميتور. دونك فيرميتور كتكون عندها ريدوير و اغروندير، هاد لي دو بوطون ما تيكونوش عندها. دونك هادوك لي بوطون كتمتاز بهم جي فريم، مي حتى هما ممكن نزيدوهم في جي دايلوغ. دونك غنحاولو نبروغراميو هاد البوطون باش اون فوا نكليك عليه تبان لي واحد جي دايلوغ. غنجي غندير بي بوان اد اكسيون ليستنر، بي بوان اد اكسيون ليستنر. علاش غنديرو بي بوان اد اكسيون ليستنر. هنا نقولو نيو اكسيون ليستنر. هنا عندي الكود اللي يخليني نشوف الفينيتر ديالي. دونك غنقولو جي دايلوغ هكا ايغال نيو جي دايلوغ. دونك الا انتبهنا نشوفو كونستركتور ديالها. دونك ديما هي عندها الفريم اونر ديالها، الفريم اون هادي هي جي فريم ديالنا. دونك هنا نشوف باغ اكزومبل هاهي هنا، يعني هنا نقد نعطيها هاد الفريم الام ديالها، يعني هي تبان في وسط 8 فينيتر. دونك هنا غنقول هي اف، غنديرو فيرغول. هنا دابا السميه ديالها غنكتبلو جي دايلوغ، دابا هادي هو التيتر ديالها. موراها البارامتر الثالث هو الفيزيبيليتي ديالها، بوليان مودال فيزيبل ترو. دونك هنا نديرو ترو في مودال واخا. دونك هاد جي دايلوغ اللي درنا هنايا غنحاولو دابا نيكزيكوتيو ونشوفو شنو الريزولتا غيعطينا. نيكزيكوتيوها مباشرة هكا، كليكي ما بانتلناش لا فينيتر ديالنا. هنايا ملي ما بانتلناش هادي، السبب هو انه الدايلوغ باغ ديفو حتى هي عندها ديك الخاصيه ديال جي فريم، باغ ديفو كتكون انفيزيبل. غنقولو سيت فيزيبل نديرو تو هكا ونيكزيكوتي. دونك كليكيت عليها هي بانت لي جي دايلوغ ديالنا، لا طاي ديالها بانت صغيره، نقدروا حتى هي نحدوا لا طاي ديالها. مي نشوفوا شنو هي الخاصيه اللي قلنا. الا كليكيت دابا على الفينيتر جي فريم ما يمكنليش ندير حتى شي تريتمون على جي فريم
طونك هاد جي دايلوغ مازال مفتوحه، حيت كتعتبر هادي هي الام ديال هادي. دونك تنفيرمي هادي، عاد ممكن ترجع لي لا مال هاد لا فينيتر الكبيره. يعني دابا لا فينيتر 3 نديزاكتيفي، غنفيرمي هادي. دونك دابا عاد عندي لا مان نتريتي هادي، غنفيرمي ونعطيها غير شي طاي معينه. غنقول له اف، غنقول له دايلوغ بوان سيت سايز، بوان سيت سايز، نعطيوها شي طاي باغ اكزومبل 300 كونترول اس، اكزيكوتي عاوتاني. دونك هادي هي لا فينيتر الكبيره، هادي راها ايكيفالونت لا فينيتر ديال اكليبس. ملي نكليك على هادي كتبان لي هاد الدايلوغ هادي. دونك هادي لي اتاشي لهاد الكبير، هادي اتاشي لهاد الكبير. يعني دابا ما عنديش لا ما انني نرجع. كانت هادي جي فريم شنو غيوقع؟ كانت هادي جي فريم عاد تولي الا كانت هادي جي فريم غيولي عندي لا ما انني نخدم على هادي ونخدم على هادي. نكليكي على هادي وهي تاكتيفا وندير ليها شنو هما لوبيراسيون اللي بغيت، نكليكي على. ملي كتكون جي دايلوغ اوتوماتيكمون هي لي لهاد الاونر ديالها، لهاد الجي فريم في ديالها، بمعنى حتى نفيرميها كيما شفنا هنا ما عندهاش ريدوير وما عندهاش اغروندير. دونك هنايا حتى نفيرميها عاد ترجع لا مان للمير. نرجعو نشوفو الحاله ديال اكليبس واش هي نفسها. دونك هي بانت لي هادي راه جي دايلوغ. غنشوفو واش يمكن لي نرجع للمير ولا ميمكنليش. حتى نفيرميها عاد ممكن انني نكمل الخدمه في لا فينيتر مير ديالي. كنتمنى هاد الشرح ديال الجي دايلوغ يكون واضح. بيان سور اللي عنده شي اسئله ولا اقتراحات يقدر يطرحها لينا في لي كومونتير. والسلام عليكم.